السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. هنكمل تاني نوع من انواع التروس، الا وهو الهيليكال جير. احنا في الفيديو اللي فات اتكلمنا على اول نوع من انواع التروس اللي هو طبقا لنوع السنة بتاعته، وهو ان السنة عدلة السبار جير. طب هنا السنة بتاعتنا لو ملاحظين في الرسمة هنا الانيميشن ده الترسة مايلة، الترسة واخدة زاوية، واخدة زاوية، فبنسميه ترس مائل او هيليكال. وبنقول دايما الاسم بالعربي وبالانجليزي عشان كل الناس تبقى مجمعه معانا. طيب، شوف صندوق التروس اللي قدامنا ده، كل السنون اللي احنا شايفينها واخده زاويه ميل. لو ده الدخول، ادي عمود الدخول، ادي العمود بتاعنا محور الدوران بتاعه. طب العمود اللي جنبه اللي معاه محور الدوران بتاعه. يبقى ما زلنا بنتكلم في الانواع زي اللي فات السبار جير، ان محورين الدوران بتوع التروس بيبقوا متوازيين. زي مين؟ محور الدوران متوازي، برضو محور الدوران موازي. موازي، الله. يبقى انا اصلا من شكل الجيربوكس من بره اقدر اعرف التروس تقريبا اللي جوه متوازيه ولا لا من شكل الدخول والخروج. يبقى دي اول حاجه. يبقى النوع اللي معانا الهيليكال جير، محور دوران العمود والترس بتوعنا بيبقوا متوازيين. طيب، يبقى ده الخروج. كمان لو بصينا في كل التروس اللي قدامنا هتلاقي التروس كلها واخده زاويه مايله، واخده كل التروس السنه بتاعتها واخده زاويه مايله. يبقى ايه اللي مايل؟ زاويه ميل السنه، لكن محور دوران الترس نفسه والعمود متوازي بالنسبه للترس اللي معاه. طيب، اللي قدامنا ده برضو اهو، لو ده الدخول وده الخروج، ادي محور دوران الدخول، ادي محور دوران الخروج، ادي المحور التاني. الله، يبقى كل هنا المحاور دي بتاعتنا ممكن تبقى دايما لازم تبقى مرحله، لكن في النهايه هي متوازيه. طيب، إذا السنه زي ما احنا شايفين السنه مايله، السنه بتاعتنا واخده زاويه ميل اهو. تمام. تعالوا نشوف كده الهيليكال. الهيليكال بتاعنا اهو، ادي لو عندنا ترس هيليكال وادي ترس هيليكال تاني، ايه الفرق؟ شايفين الاتنين الخضر دول؟ دي تروس هيليكال. تروس هيليكال مع الشقة اتنين صغيرين مع الشقين مع واحد ترس هيليكال كبير. ايه اللي بيحصل؟ ان كل زاوية ميل، كل ترسين هيليكال مع الشقوا مع بعض بيبقى في زاوية ميل للسنة، سواء ناحية اليمين او ناحية الشمال، فبنسميه ايه؟ رايت هيليكال جير او ليفت هيليكال جير، ناحيه الايد اليمين او ناحيه الايد الشمال. طيب، يبقى لو عندنا واحد من التروس مايل يمين رايت، يبقى لازم اللي بيعشق معاه يبقى ليفت. تمام. طيب، ايه دول ده كمان؟ ده نوع من انواع التروس الهيليكال، لكن بنسميه هنا هيرنج بون. هيرنج بون اللي هو يشبه بالظبط شوكة ظهر السمكة، شوكة السمكة. لو بصينا هيبقى السمكة وفي طالع منها شوك صغير في الجنبين. طيب، والنوع التالت ده دبل هيليكال. ايه الفرق؟ ما هو ده شبه اللي فوق. لا، لاحظ كده، هنطرحها في التفصيل، بس في فرق، في مسافة فارقة في النص. الهيرنج بون بيبقوا متصلين السنتين ببعض مباشرة. طيب، ايه موضوع اللي انت عمال تقوله ده زاوية يمين وزاوية شمال وترس يمين؟ لو قلنا ده، ادي سنة عدلة خالص اهي ما فيهاش اي زاوية ميل، يعني محور السنة نفسه هو محور دوران السنتر. طيب، طب ده هنا عندنا ايد يمين وايد شمال، شايفين ده؟ زاوية الميل اعلى ناحية الشمال اليمين وراحة ناحية الشمال، يبقى السنة بادئة عالية من اليمين وراحة ناحية الشمال. بنسميها ايه؟ بنسميها ليفت هاند، او ترس ناحية اليمين، ليفت هاند هيليكال جير. طب والتانية ده ليفت هاند. طب والتانية مايلة العكس، رايحة ناحية اليمين، خدنا بالنا زاوية الميل، يبقى بنسميها رايت هاند هيليكال جير. يبقى كده عرفنا ان الهيليكال جير ممكن يبقى دبل، ممكن يبقى مايل ناحية يمين او مايل ناحية الشمال، لكن السبار جير ما فيهوش كده، السبار جير ملوش زاوية اصلا. تمام. طب تعال نشوف كده، ادي السبار جير بتاعنا اهو. طب ادي الهيليكال، شايفين زاوية الميل بتاعت الهيليكال اهي، واخد زاوية ميل. تمام كده. يبقى زاوية الميل في التروس الهيليكال المايلة بيبقى الترسين عكس بعض. شفنا الأولاني زاوية ميله فين، التاني زاوية ميله العكس. تمام، واحد رايح ناحية اليمين، التاني هيروح ناحية الشمال. في حين ان السبار جير ملوش زاوية، هما الاتنين بيبقوا زي بعض بالظبط، متوازيين وموازيين لمحور الدوران نفسه. طيب، ادي السبار جير اهو، محور دورانه هنلاحظ ان السنة موازية لمحور الدوران، سواء الترس القائد او المنقاد. طيب، في الهيليكال اللي هو المايل، السنة المايلة، ادي محور الدوران بتاع الترسين القائد والمنقاد، هنلاحظ ان في زاوية ميل احدهما راح ناحية اليمين، التاني هيروح ناحية الشمال.
طب الهيرنج بون، الهيرنج بون زي ما احنا شايفين اهو، بيبقى سنه مزدوجه شكل عظمه السمكه، ظهر السمكه. تمام كده اهو، لاحظين كده شكل عظمه ظهر السمكه، بيبقوا السنتين لامسين بعض. تمام. ادي محور الدوران وادي محور الدوران. هنلاحظ ان عندنا السنتين دول واحده يمين واحده شمال في نفس الترس، والتانيه عكسهم. تمام. طيب نعرف منين بقى؟ لما نمسك الترس كده ده يمين وده شمال، لازم نوقفه قدامنا ونبص عليه. ادي الترسين اهم، نوقفهم ترسين. ادي هم، شايفين التعشيقه ازاي؟ التعشيقه بتبتدي من نقطه وتزيد، ودي لها قصه هنشرحها بعدين. ادي الترس ده اهو، رايح ناحيه فين؟ رايح ناحيه الشمال. السنه عاليه من ناحيه اليمين وواطيه ناحيه الشمال، يبقى السهم رايح ناحيه الشمال، يبقى اسمه ليفت هاند. يبقى اللي يعشق معاه لازم يبقى رايت هاند. يبقى لو عندنا احد التروس في الهيليكال، القائد او المنقاد، لو واحد فيهم يمين يبقى لازم اللي بيعشى معاه يبقى شمال. عشان عمليه التعشيق زي ما احنا شايفين كده، لو بصينا في الانيميشن، لازم عشان السنتين يبقوا واخدين زاويه ميل عكسيه عشان التعشيق يبقى على الهادي وصوته واطي جدا. تمام. ادي واحده اهي زاويه ميل، وادي زاويه الميل العكسيه. طيب تعال نركز كده في الجيربوكس اللي قدامنا ده. لو عندنا ادي الترس ده، زاويه السن رايحه فين؟ ناحيه اليمين، يبقى اللي هتعشق معاها لازم تروح ناحيه الشمال. طب السنه الاولانيه ما ينفعش نحط على نفس الترس زوايا مختلفه، فحطينا برضو ناحيه اليمين اهي، علشان ليها قصه اللي هي زاويه ردود الافعال على البيرنج. وادي التانية هتبقى عكس ناحيه الشمال. طيب ايه الفرق ما بين موضوع الدبل هيليكال والهيرنج بون؟ شوف الدبل هيليكال، الدبل هيليكال اللي قدامنا اهو، اللي هو ادي سنتين، واحد راحه يمين وواحد راحه شمال، زاويه ميل دبل هيليكال زي اللي قدامنا ادي. واللي في النص فيه فراغ، شايفينه؟ فراغ اهو، اهو فراغ خالص. تمام. على الحقيقه بقى ادي زاويه رايحه يمين سنه شمال، وفي النص ما بينهم فاضي. طيب ده بنسميه ايه؟ دبل هيليكال، هيليكال مزدوج، زاويه مايله سنتين مزدوجين. طب وده الهيرنج بون اللي هو عظم السمكه، ادي السنتين واحده يمين واحده شمال، لكن مفيش من النص فراغ اصلا، دول لامسين بعض. هنشوفه على الحقيقه اهو. يبقى عرفنا الدبل هيليكال وعرفنا الهيرنج بون. مشكله الهيرنج بون صعب جدا في التصنيع، مش سهل، وتصنيعه صعب ومكلف. لان مفيش فراغ في النص ان اعمل سنه تقابلها ان اعمل السنتين هنا، بضطر اعملهم في وقت واحد، في حين ان الدبل هيليكال بعمل دي لوحدها ودي لوحدها، ويبقى رد فعلهم اسهل. طيب بستخدم دايما ان الدبل هيليكال او الهيرنج بون ان انا اقدر اقلل احجام البيرنج اللي يشيل اكسيال، لان هنا بيبقى رد الفعل بتاع السنه اليمين عكس السنه الشمال، فبيلاشوا بعض، على عكس الهيليكال اللي ليه رد فعل في اتجاه واحد. هنشرحه بعدين برضو. طيب ادي الدبل هيليكال اهو، زي ما احنا شايفين اهو، سنتين ترسين دبل بيعشقوا، فبيديني ضعف في التحميل، لكن طريقه تصنيعه اسهل. طيب شايفين ايه الاحمر ده؟ الاحمر ده اللي هو حاجه اسمها البلو برنت، بنعملها عشان نتاكد ان التعشيق بتاعنا صح على طول السنه كلها، وده من ضمن الاختبارات اللي هنشرحها برضو ان شاء الله. طيب ادي الهيرنج بون اهو، شايفينه؟ هو سنه مزدوجه لكن لامسه بعضها. ادي في الحقيقه الهيرنج بون. طيب هو ايه الهيليكال؟ هو الهيليكال موجود بس في التروس المدوره بس؟ لا. طب ما تيجي كده، لو عندنا جريده مسننه وترس اللي هي راكند بينيون، ممكن تبقى عدله، تروس عدله، السنه عدله، يبقى في فرق يا جماعه ما بين اسم الترس ونوع السنه. نوع السنه ممكن اطبقه على كذا نوع ترس. تعالوا نبص كده. ادي الترس ده رايح ناحيه اليمين، يبقى اللي هيعشى معاه زي ما اتفقنا لازم يروح ناحيه الشمال. طيب تعالى على الجريده المسننه، رايحه ناحيه اليمين، يبقى الترس اللي معش عليها لازم يروح الشمال. الله، ده راكن بينيون يعني جريده مسننه ورغم كده هيليكال. ايوه. وده العكس، البينيون بتاعنا رايح ناحيه اليمين، يبقى الراك هيروح ناحيه الشمال. يبقى في عندنا راكن بينيون هيليكال وممكن يبقى سبارجير عدل. ايوه. ادي برضو اهو، نقول تاني فرق التعشيق بعد ما شفنا الهيليكال. فرق التعشيق ما بين الهيليكال والسنه العدله والسنه المايله. السنه العدله بتعشق مره واحده كل طول السنه في وقت واحد. السنه المايله بتبتدي بنقطه، نركز كده ما بين الاحمر والازرق، بتبتدي بنقطه وتفضل تزيد، فبيبقى الاحتكاك اعلى لكن الصوت اهدى واقل في الصدمه. مفيش صدمه في عمليه التعشيق، على عكس
الترس العدل. لو تلاحظ وانت بتطلع بالعربيه بتغير من سرعه لسرعه ما بتحسش بالسرعه نتشه الترس، لكن وانت بترجع بالمارشدير لورا نتيجه ان الترس بتاع المارشدير ترس عدل مش مايل، فبتسمع خبطه صدمه وبيبقى الصوت عالي شويه. تمام كده، ادي الترس العدل سبارجير وادي التروس المايله. شايفين شكل التعشيق اللي بالاخضر ده؟ ده مسار التعشيق بتاع السنه. طيب، في عندنا من انواع الهيليكال مش متوازيين، محاور الدوران متعامده او واخدين زاويه، بنسميه ايه؟ الكروس هيليكال. يعني ايه؟ ترس عكسي. شايفين كده اهو، ممكن يبقى كده. شايفين التعشيق في زاويه ميل ما بين المحورين الدوران، وده له استخداماته. ايوه له استخداماته برضو زي ما احنا شايفين. برضو ممكن يبقى دبل هيليكال وممكن يبقى هيرنج بون، اي زي ما شايفين. طب تعال نبص كده في الكورونا بتاعت زمان كانت التروس بتاعتها كلها بيفل عدله، لا بعضها دلوقتي بقى بيفل وعدله، وبعدين ابتدينا نحط نوع تاني كمان اللي هو الكروس هيليكال. زي ما احنا شايفين في الصور اهو، في كروس هيليكال اللي هي عماله تلف دي. ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.